يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم.
حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الملك الحق المبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبي الله لا إله إلا هو لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبي الله ونعم الوكيل
لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.